هاي المدينة لقبت بلندن الصغرى، بس هي مو موجودة ببريطانيا. الباص اللي شايفينه وراي هو باص برمائي، رح نطلع فيه بجولة بيوتوبوري. هاي المدينة تعتبر ثاني أهم وأكبر مدينة ببلد صارت فيها اللغة العربية ثاني أكبر لغة حسب الإحصائيات الرسمية. اللغة العربية أصبحت تحتل المرتبة الثانية كلغة في السويد. من المدينة الإسكندنافية اللي لقبت لندن الصغرى. هاي الدولة يلي تصدرت نشرات الأخبار العالمية بالفترة الأخيرة بسبب تعاملها الغريب والمختلف مع الجائحة الحالية. من دولة 69% من مساحتها عبارة عن غابات و9% بحيرات، وتحديدا بالنصف الجنوبي وعلى الساحل الغربي رح تكون تغطيتنا اليوم لثاني أكبر مدينة في السويد. نحن اليوم بمدينة يوتوبوري، ثاني أكبر مدينة بالسويد. جينا على هاي المدينة لحتى نغطي أهم المعالم السياحية اللي موجودة فيها بهذا الفيديو القصير. يوتوبوري كما تسمى باللغة المحلية بمقاطعة فيسترا يوتلاند، ويلي باسمها من الداخل نهر يدعى يوتا إلف على شكل قنوات مائية متغلغلة بين أحيائها. بتضم هاي المدينة أهم موانئ السويد، وسكانها بيتوزعوا بين المدينة والقرى المحيطة فيها. بيحكي بأغلبهم باللغة الإنجليزية، وهذا الشيء رح يوفر عليك أنك تحكي باللغة السويدية في حال اجيت سياحة على هاي الدولة. بدأنا تغطيتنا من المنطقة يلي تعتبر جنة لكل عائلة قادمة للسياحة بيوتوبوري، منطقة كورشفيغن يلي بتضم أكبر عدد من الأماكن والنشاطات المناسبة لأفراد العائلة. وأهم هاي الأماكن: مدينة ألعاب ليسيبيري، تعتبر أكبر وأشهر مدينة ألعاب بشمال أوروبا، ويلي بيقصدها سنويا حوالي 3 مليون شخص. هذا العدد يلي خلاها أحد أهم الوجهات السياحية بالسويد، خصوصا من الدول المحيطة. أما بفصل الشتاء وبموسم أعياد الميلاد ورأس السنة تتحول مدينة هالألعاب لمركز احتفالات مليان بالزينة والأضواء والنشاطات الكتيرة يلي بتناسب الكبار والصغار. ذكرنا بالبداية أنه لقبت هاي المدينة بلندن الصغرى، لكن سبب هذا اللقب هو ما أنه وجه التشابه بين المدينتين، لأنه بصراحة يوتوبوري ما بتشبه لندن من حيث الشكل والأبنية والعمران. لكن ومع أنه الهولنديين هن اللي بنوا هاي المدينة بالقرن السادس عشر، اجوا الإنجليز بعدهم بالقرن التاسع عشر وعملوا يوتوبوري الجديدة يلي موجودة ليومنا هاد. من بعد مساهمتهم الأكبر ببناء هاي المدينة لقبت بلندن الصغرى، وظل هذا اللقب موجود ليومنا هاد. للحظة وانت عم تشوف هاي المشاهد ممكن تفكر انه انتقلنا لغابة مطيرة بأحد الدول الاستوائية، لكن الحقيقة نحن لسه موجودين بيوتوبوري، وتحديدا بجانب مدينة الألعاب اللي حكينا عنها قبل شوي. مركز يدعى يونيفرسيوم عمل نسخة مصغرة من الغابات المطيرة الشبيهة بالغابات المحيطة بنهر الأمازون.
وكون هاي الغابة مغلقة بالكامل زجاجيا استطاعوا يهيئوا الجو الرطوبة بداخلها لتناسب نمو النباتات والحيوانات الاستوائية. وببلد باردة مثل السويد رح تكون تجربة أكثر من رائعة للعائلة زيارة هذا المكان والتجول مع الحيوانات الطليقة بين الأشجار والجسور والممرات بهي الغابة. أحد النشاطات المميزة بمدينة يوتوبوري هي الغابة الاستوائية، واللي بتضم مجموعة من الحيوانات الاستوائية اللي ما موجودة بالسويد، ولكن حاطينها بأجواء مقاربة لأجواء الدول الاستوائية لحتى تعيش بهي البيئة والناس تجي تشوفها. طبعا مجرد ما تفوت من برا هاي الحديقة رح تلاحظ فرق المناخ وتغيير درجة الرطوبة لحتى تناسب هاي الحيوانات. أما بالقسم السفلي تحت الأرض رح تغوص بعالم البحار والكائنات البحرية عن طريق زيارة قاعة الأكواريوم، واللي بتضم أكثر من 30,000 نوع معروف من الأسماك. بيسكن هاي المدينة حوالي 1,000,000 نسمة إذا ضمينا ضواحيها المحيطة. مدينة يوتوبوري عم تشهد حالياً تطور عمراني متسارع وضخم جداً، وبكل منطقة فيها حالياً عم تشيد الأبراج العالية والجسور والطرق السريعة، وهذا الشيء نابع من رؤية للبلدية سموها 2030، ويلي بيطمحوا فيها مضاعفة المساحات المبنية بهي المدينة. ومو غريب إذا عرفت أنه يوتوبوري صنفت العام الحالي بالمدينة الأكثر استدامة في العالم، خصوصاً إذا عرفت أنه 97% من وسائل النقل العام معتمدة على الطاقة النظيفة والمتجددة. شو ما كان معتقدك أو ديانتك رح تلاقي مكان للعبادة مع التنوع العرقي الكبير بسكان هي المدينة، وطبعاً الجالية المسلمة هي أحد أكبر الجاليات الموجودة فيها. هذا مسجد يوتوبوري أو غوثنبورغ موسك، وهو أكبر المساجد يلي موجودة بهي المدينة، ويلي افتتح عام 2011. بصراحة تزامنا مع بناء هذا المسجد طلعت بعض المظاهرات يلي نظمها اليمين المتطرف اعتراضا على بنائه، لكن هي المظاهرات ما كانت عائق وما وقفت بوش إتمام بناء هذا المسجد. وبالمناسبة صمم هذا المسجد معماري سويدي، وحب انه يكون فيه لمسات اسكندنافية بالتصاميم الخارجية والداخلية، وفعلا هي اللمسة ظاهرة ببناء هذا المسجد. وخلال تجوالنا بأحد أهم الشوارع الحيوية بهي المدينة صادفنا باص شكله غريب ومميز، وحاولنا نسأل الموظف من باب الفضول وكان جوابه كالتالي: Hallå, välkomna till Ocean Bus Göteborg. Det här är alltså Göteborgs absolut bästa turistattraktion. Det här är alltså en amfibiebuss som åker halva turen på land, halva turen i vattnet. Vill ni åka en bra attraktion, åk med oss här. الباص اللي شايفينه وراي هو باص برمائي رح نطلع فيه بجولة بيوتوبوري ونصور لكم أبرز المحطات بهي الرحلة. خليكم معنا. هذا هو شكل الباص من جوا، طبعا ستار النجاة موجودة هون لحتى إذا صار أي طارئ. عدا عن الفكرة المميزة لهذا الباص البرمائي، جولته غنية بأبرز معالم المدينة مع شرح كامل من الموظفين المرافقين داخل الباص. ولحظة انتقال هاي المركبة من البر للبحر موضوع غريب ما تعودنا عليه، وتجربة رائعة لما الباص يصير يمر بين السفن والزوارق اللي موجودة بالبحر. كون هي المدينة موجودة بالنصف الجنوبي من مملكة السويد، هذا الشيء بيخلي جوها ألطف وأدفأ من العاصمة ستوكهولم والمدن الشمالية. بأغلب الأعمال السابقة طلبتوا مني رشح لكم أسماء مطاعم مناسبة للسياح العرب بكل مكان بزوره، وبهي الرحلة تم دعوتنا لأحد المطاعم الموجودة بيوتوبوري، وتلبية لطلباتكم وثقنا لكم هاي التجربة. أهلا وسهلا فيك أحمد، شرفنا مطعم السلطان يوتوبوري. مطعم السلطان جريل، وحسب تقييم سكان المدينة يلي سألناهم يعتبر من أفضل المطاعم الموجودة فيها، يلي بيقدم أطباق تركية بأجواء شرقية مناسبة للعائلات المقيمة والزائرة لغوثنبورغ. تجربتنا الشخصية لهذا المطعم كانت ممتازة، والخدمة كانت سريعة والموظفين كانوا لطيفين جدا معنا.
البنى التحتية لهي المدينة ممتازة جدا، وبدي خص بالذكر الطرق الممتازة يلي بتسهل حياة المواطنين. كل حي ومنطقة بغوثنبرغ محاطة بمساحات كبيرة من الحدائق والغابات والمساحات الخضراء المفتوحة والمجهزة بشكل ممتاز لاستمتاع المواطنين فيها. لكن أكثر هي الأماكن تميزاً والمنطقة اللي كان ضروري نغطيها أثناء جولتنا واللي هي الحديقة النباتية الكبرى. تعتبر هي الحديقة واحدة من أكبر الحدائق النباتية في أوروبا بمساحة 175 هكتار، وبتضم حوالي 16,000 نوع مختلف من النباتات، بعضها بينمو بشكل طبيعي في السويد وبعضها مستورد من الخارج وبيحتاج عناية خاصة وبيوت زجاجية. بمجرد دخولك من البوابة الرئيسية لهي الحديقة رح تستقبلك بحيرة اصطناعية على النمط الآسيوي والمليانة بالأسماك الملونة، وهذا هو المكان المفضل للأطفال عادة. المميز بهي الحديقة وجود معلومات كاملة بجانب كل نبتة بمثابة هوية موثقة بيتم فيها التعريف بالنباتات وكتابة الاسم العلمي إلها، وهذا الشيء اللي بيخليها مكان مفضل للهواة وطلاب علوم النبات. ومع هالمساحة الكبيرة والجمال الموجود بهذا المكان تحولت هي الحديقة لواحدة من أكثر الوجهات زيارة في مدينة غوثنبرغ. ولهون بتكون انتهت تغطيتنا لهي المدينة الجميلة، لكن رح يكون إلنا تتمة لتغطيات السويد من مدن أخرى بأوقات تانية إن شاء الله. وحتى أعرف مين منكم وصل لنهاية هذا العمل مثل العادة واللي وصل لهون بتمنى يكتب لنا كلمة السر بتعليق، وكلمة السر لليوم رح تكون الأمان. الفترة الماضية كانت صعبة جدا على الجميع، والانقطاع الأشهر الماضية كان خارج إرادتي، لكن رح نحاول نبدأ العام الجديد بتفاؤل، والحمد لله تم التجهيز للوجهة القادمة، وهي الوجهة ما رح تكون عادية نهائيا، لكن رح أترك لكم إياها مفاجأة. ولهيك بتمنى من الجميع الاشتراك وتفعيل زر الجرس ليوصلكم إشعار فور رفع الأعمال القادمة، وبحسابي على انستغرام موجود في كل كواليس التصوير وأخبار السفر قبل ما تنزل هون. لهيك بتمنى متابعتكم جميعا. شوفكم على خير إن شاء الله، إلى اللقاء.